السلام عليكم الاخوان. بونسوار توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش تشوفوا الكينتي تاع غدا اللي غيكون في شونتي 1200 متر 4 اي بليس. دونك واحد العوده اللي هما معروفين. غادي نحاولوا نعطيكم احسن ما عندنا في هذا الكينتي تاع غدا. دونك 1200 متر راه كتبقى كورسه صعيبه اللي هرب راه وصل. قبل ما نشوفوا هاد الكينتين تاع غدا ندويو على ديال اليوم. بالنسبه لديال اليوم عطيناكم فيه واحد البونيس كات في الفيديو. دونك اللي حنا كاع ما قدرنا في جروب اونلاين نسدو داك البونيس كات، فرقناهم، لعبنا كلشي ما فرقناهم، جبنا بونيس طروا ليه هو والو. دونك هاد النهار كيبقى للنسيان، نشوفو نتاع غدا ان شاء الله اللي غادي نسدوه في الجروب اونلاين. Donc on commence notre quintet avec le numéro 1, c'est Pradaro. Donc l'entraîneur Lancelot Mel, le driver Pierre Bazir, يمشي في لاكورد 4 5 كيلوغرام تاع الثقل. دونك دوزيام سيتيام سانكيام اونزيام كاتريام سانكيام دوزيام برومي في لا ميزيك نتاعو. بالنسبه لي هاد العوده هذا مالغري 5 كيلو نتاع الثقل، مالغري هاد الخساره اللي خسر في فونتين بلو، كيبقى عاود ضارب واحد جوج عودان هنا مزيانين في 1200 متر نفس الثقل في شونتي كان كينتي هذا. دونك عاود يقدر يخلق مفاجأة غدا وغادي ناخدو لكم كطوكال، ما غاديش نقتلو. Et on continue avec le numéro 2, c'est Flying Candy. Donc l'entraîneur Guelmen, le driver Demero, la corde 7 59 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. دونك كيبان هنا ما داير والو، عنده 56 كيلوغرام ضاربهم في شونتي في 1200. دونك مشى جوج كورسات تقال في البوا ما دار فيهم والو، كان خسر مع برادور بلو ميم بوا اللي هو النيميرو 1. دونك بالنسبه لي هاد الجوج هذا غادي ناخدو لكم كطوكار حدا الواحد جوج والواحد. انا كنقيد عندي فهالي فهاكم. Et on continue avec le numéro 3. Donc c'est Boridin, l'entraîneur Onwell, le driver le maître, la corde 8, on garde 6 ans 59 كيلوغرام تاع الثقل. دونك كيبقى خاسر مع كوكو سيتي في شونتي 1300 متر صابل فيبري. هنا رابح واحد الكورسة 20 بارطون داير ويتيام. دونك بالنسبه لي هاد العود هذا كيبقى عود ما يخلانيش وغادي نقتلو. Et on continue avec le numéro 4, c'est Excalibur. Donc l'entraîneur de la chair 116, le driver Maxime Guillon, la corde 5 عود ديال الهي 4 في الهي 5 في الهي. دونك توجور هاد لي كورس الهي. كنشوف هنا الصابل فيبري هنا بلا هما كيفاش دايرين الهي، وهنا البلا ما فهمت والو في هاد العودات، ما جاريش من لو 30 في 3 مي راه مشى مع هاد الكاتيجوري وما بلاصاش معاه. بالنسبه لي انا هذا عاود جايبين يدوخو بيه الكورسه. دونك غادي ناخدو في اتونسيون وما غنقتلوش في خطره. ما عرفتو كيدير الهي، ما عرفتو كيدير البلا. دونك الكاتر بوغ اتونسيون هي كيما كتشوفوا هادوك في الهي هنا كتبين بلا، هنا البلا، هنا البلا وي بارطون. اش جاي يدير اصلا من الهي البلا خصو يتخسر عليه 12 درهم ديالو ويحيد. Et on continue avec le numéro 5, c'est Red 50. Donc l'entraîneur Pontal, le driver Chemno, la corde 10 57 كيلوغرام تاع الثقل. دوزيام ديزيام سانكيام بريمي دوزيام في لا ميزيك نتاعها هاد الفيميلا دو 4. دونك كتبقى رابحة كاتيجوري الكيك نتاعي، خاسرة مع الجوج توجور الجوج كتغلبها اكسكا لي بيغ هنا في شونتي بلاصاج. دونك بالنسبه ليا لو نيميرو 5 غدا كفافوري، غناخدو لكم كفافوري. Donc et on continue avec le numéro 6, c'est Mel Sabort. Donc l'entraîneur Rob Colette, le driver Kratis, la corde 11 mal de 5 ans. عنده واحد دوزيام في 1400 متر لونشون، واحد الكورسه الاخرى كنا عطيناها لكم فيها وكان هو الطوكار نتاعها. مي غدا غادي نقول لكم عليه
انا غادي نقتلو وما نلعبوش، ما دايرش مسافات قصيره. 1400 راه ماشي هي 1200. Et on continue avec le numéro 7, c'est Coco City. Donc l'entraîneur Sawyer Mel, le driver Barcelona, quatrième, troisième, deuxième, troisième في لا ميزيك نتاعو. غيمشي في لاكورد 1 اونغار دو 7 ans، 56 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. دونك هنا كما كنشوفو وي بارطون، هنا 16 بارطون. يبقى تحت كرش تي دوبيم، توجور تي دوبيم، وهاد فلايين كالي خدينا هكا طوكار. دونك بالنسبه ليا غدا غناخدو كا اتونسيون، ما غنقتلوش في خطره 7 في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 8, c'est Zelote. Donc l'entraîneur هذا نو بارطون او ما نقصوه علينا بعدا، ناقص عاود ناقص مشكل. Et on continue avec le numéro 9, c'est Maïva. Donc l'entraîneur Pontal، لو درايفر مادميت، لاكورد 15. غدا ليكورد راه ماشي مشكل لان اللي ندروه كلشي غيجري نيشان، اللي عنده السرعه هو اللي غادي يوصل. تبقى في ميلا دو 4 5 ويتيام دوزيام، 5 في 9 بارطون، ويتيام 16 بارطون. هنا ما دايراش 1200 متر. كتقرا بحال بي ماي داي. خصنا نشوفو هاد بي ماي داي شكون هو ال14. دونك واحد لالين اللي هي ضعيفه، اوتوماتيكمون غادي نقتل انا هاد الويت. Et on continue avec le numéro 9. عفوا نقتل هاد الناف. Et on continue avec le numéro 10, c'est Love Dream. Donc l'entraîneur Faimel, le driver Hardwin, premier, 14e, 7e, 4e, 2e في لا ميزيك نتاعو. كيبقى اونغار دو 5 ans. هنا نو بارطون ماشي خسر مع كادورينو. دونك 1100 متر فونتين رباح، 1400 ما جاش، 1300 صاب الفبراير ما جاش. على قبل ديك نتاع 1100 غادي ناخد لكم هاد ديسكا اوتسايدر. Donc le numéro 10 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 11, c'est Léon Neo. Donc l'entraîneur Sean Hermel, le driver Manion, la corde 14 mal de saison، 55 كيلوغرام تاع تقل ونص، 4 5 6 7 قبل لا رونطري، يعني من شهر 12 ما جراش. شحال اليوم في الشهر؟ اليوم 19 من 12 في شهر 12 راه عنده 4 شهور هكاك. دونك هاد العود اريكلامي ربح تي دوبيم، خسر مع الواحد كان بينو وبينو كيلو نتاع الثقل. هنا اريكلامي خسر. هنا نيس برادور وغام ضربوه في اريكلامي 100 متر. دونك بالنسبه لي هاد العود الأونز غدا انا ندوزو ونشوف le numéro 12. Et on continue avec le numéro 12, c'est Tedobem. Donc l'entraîneur Botin, le driver Smayo, on garde 5 ans, la corde 9, 4e, 2e, 7e, 9e, 8e, 6e et 9e. كيبقى صاحب دعوته هو الخمسة، ورابح كادورينو توجور. هنا رابح كادورينو، خسر مع ليونيل في اريكلامي. اريكلامي يقدر يكون ما بغاش يتباع بار اكزومبل. هنا ضربو برادور ميل سابوريس 1200 متر نيت، توجور في 1200 متر ما كيجيش. مي مؤخرا راه تحسن، سجلت 2 اصابات متابعين، ضرب كادورينو 2 مرات. دونك بالنسبه لي غادي ناخد لكم 12 كطوكار. Le numéro 12 c'est un tocard pour moi demain. Et on continue avec le numéro 13, c'est B. Ahied. Donc l'entraîneur Montfort, le driver Benoît, la corde 12, femelle de 4 ans, 4e, 2e et 12e, premier, 7e, 4e في لا ميزيك نتاعها. دونك 54 كيلوغرام تاع الثقل، خفيفة في البوا، 1300 متر الصابل فيبري، توجور الصابل فيبري. غادية مع كاتيجوري ديال المبلغ هنا، اللي هي واحد كاتيجوري معروفة صراحة.
وكتبقى برانية على الكينتين تاع غدا. عاودان اول مرة غادي تجري معاهم، ولا ربات دار صفر ووصلات. بالنسبة لي انا غادي ناخد هكا اوتسايدر. دونك لو نيميرو 13 سي ان اوتسايدر بور موا. غدا راني نكون مختلف شويه مع الصحافات على حساب الكوطاج نتاعي لي بيني وبين. دونك اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 14. اللي سمع الفيديو مزيان راه غيفهم كورسه مزيان، راه ساهله غدا كتبان الا ما فاجئهاش شي عاود وصافي. دونك بمايداي لونترينور ويش ميير le driver Besnier. Donc l'accord 2 on garde 4 ans 13e premier 3e 5e 6e. هنا خاسر مع كاتيجوري ديال تي دو بيم او كادورينو. دونك تي دو بيم كيضربو بلو ميم بوا، مالغري هنا كيبان لينا هاز تقول راه كان ماشي عاوده اللي تحت يديه. هنا خسر مع مافاه و ريد 50 في 1100 مترو. دونك بالنسبه لي هاد العاود كيبقى غدا نقتلو انا و نكونتيني افيك لو نيميرو 15 سي غام غوم لونترينور هوفر لو درايفر سانتياغو ميل. دونك لاكور 3 دوزيام ساتيام دوزيام برومي تروازيام برومي اي تروازيام. مالغري هاد العودة هادي صراحة عندو 10 سنين راه كبر، مي راه مدوز الصولة في هاد المسافة. لا سبيسياليتي ديالو هي المسافات القصار، توجور كان كيضربهم بالبوا. غدا راه مخفين وغادي ب 53 كيلوغرام ونص. دونك بور موا دومان غام سي ان فافوري. انا الكنز غنلعبو لكم فافوري، مالغري هما كاين اللي ما عطايش وكاين اللي لعبو طوكار. Donc et on continue avec le numéro 16 et terminer notre quintet. تا لاكورد عندو بيان بلاصي، لاكورد 3 زوينه صراحه. هاد الكاس عاجبني، اللي سمع الفيديو راه غيقبلو، تا انا راه غنقبلو. جاو هذاك ما جاش هو هذاك. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 16 كادورينو دي بلاس. دونك لونترينور فايميل لاكورد 16 53 كيلوغرام تاع تقول اون غاردو سيزون 7ème 5ème 3ème بريمي. دونك هاد العود هذا خاسر مع تيدو بام و ريد 50. توجور تيدو بام كي غلبو تيدو بام براسو غدا الى داز معاهم حد ما يقول الحد. دونك ما يخلعنيش غدا. خدين هاد النوامر 2 4 6 7 8 9 جوج في اتونسيون والباقيه بين فافوري اوتسايدر توكا. وهادشي اللي بالي الاخوان حاليا. شوفوا الا كانت شي اضافه ولا شي حاجه اضافه اللي يقدر يسلت لكم غدا. دونك غنزيدوه في اتونسيون تا هو وعلى حساب. دونك غادي نزيدو طروا في اتونسيون، ولا نقدر نزيدكم ونخلي لكم 7 الفوق 2 3 4 5 6 7 و3 لتحت هما 10 نويمرات. هادشي اللي بان ليا حاليا. عاد نقدر نقص منهم. اللي سمع الفيديو راه غيفهموا، يقدر يلعب شي حاجه اقل. بون شونس ا توس اي ميرسي. ما تنساوش لايك الفيديو ديالنا، البارطاج، و تصنتو مزيان الفيديو صراحه فاضح راسو. بون شونس ا توس اي ميرسي.